بسم الله جل قبا مكا ربي تيني ننقفا قارو داف قلتا جبالتا نساف قبا رب ما فتاه فارون كيسا فارسو وهندارو جباتا بين روفتي يسو ما فتاه فاروني جباتا بين روفتي يسو ما فتاه فاروني اتيان سيدو بدا مكا سلواتا نساف قبا ارقم ربي نرقته محمد ارقم حقا دجا اتهابه نجني في رحمني ربي كان لك ومن دمه أتجاب هنا كالكي